السلام عليكم، ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ولا كشري ولا تغلبي نفسك ولا تعملي حلل كتير. النهارده هنعمل احلى وصفه، وهي وصفه المطاعم. وصفه المطاعم نفسها هي بتعمل الوصفه دي. ان شاء الله هتبقى وصفه جميله وخطيره وهتعتمديها على طول. تابعي الفيديو للاخر عشان فيه تفاصيل مهمه وحاجات مهمه، ان شاء الله هتعتمديها على طول. وهنقول في الفيديو على سر جمال الصلصة اللي انتوا شايفينها دي، ازاي تبقى جميلة وطعمة زي بتاعة المحلات بالظبط. وهنعمل كمان عليها حمص الشام زي ما انتوا شايفين كده، عشان تبقى وجبة كاملة متكاملة. اسمعي بقى الفيديو الاخر، عشان اهم حاجة في الفيديو الصلصة ليها تكاتة وحركاتها كده، لازم تعمليها كويس عشان تخدميها كويس عشان تطلع لك وصفة حلوة. هنا بقى اول حاجة بنبدأ ان احنا نعمل البصل. يبقى الاساس في الصلصة البصل، لازم نكرمل البصل كده ونخليه مقرمش كده وجميل عشان يديكي صلصة ممتازة وجميلة زي بتاعة المطاعم بالظبط. هنا بقى معايا بصلتين وسط كده، ومعايا شوية زيت كده، شوية زيت يعني ايه اتوصي بيهم شوية. هنا بقى بنحمرهم، لازم تحمرهم كويس. بنجيب في الاول بنجيب البصلتين بنخرطهم شرايح زي ما انت شايفين كده، شرايح رقيقه. وبعدين بنعفرهم بشويه دقيق. طبعا لو ما عندكيش نشا ان شاء الله هتعفريهم بالدقيق، وهتبقى مقرمشه واحلى من بتاعه النشا كمان. يعني ايه؟ هتبقى ان شاء الله مقرمشه معاكي، واعمليها وقولي لي رايك فيها. يبقى اهم حاجه في البصل ان انت تقطعي شرايح رفيعه وتعفريه بالدقيق كويس كده، وبعد كده هنحمره زي ما انت شايفه كده. يبقى ما عندكيش نشا هتعفريه بالدقيق، وهيبقى كريسبي معاكي ومقرمش وجميل وخطير. وهنا زي ما انتوا شايفين ايدك في الطاسه، تقلبيه كويس عشان ما يتحرقش منك، عشان يبقى كله لونه ذهبي ومقرمش زي بعض. لازم تحمريه كويس. تمام كده. هنا بقى خلصنا البصل. هنا خلصنا طبعا البصل بنطلعه على منديل او على، طبعا انا ما طلعتوش برضو على مناديل، انا طلعته في طبق كده. يعني اهم حاجه ان هو يبقى مقرمش معاكي، ولو طلعتيه حتى من غير مناديل ان شاء الله ما يبقاش فيه زيت ولا فيه اي حاجه. وهوريلك في اخر الفيديو كده، يعني هنشوفه برضو مع بعض. تمام كده. هنا بقى ركننا البصل على جنب، وهنا هنعمل الصلصه. طبعا حطيت معلقتين، يعني ايه، معلقتين 3 كده زيت من اللي هو بتاع التحميره بتاع البصل. دي وصفة اساسية، يعني حاجة اساسية في الصلصة ان انتي تحطي الزيت بتاع البصل، عشان واخد التحميرة والتسكيرة بتاعة البصل، عشان يخليلك الصلصة مسكرة كده زي بتاعة المحلات بالظبط. تمام كده. وطبعا حبيت ان انا يعني ايه، طبعا لو حطيتي الاكل كله بقى فيه زيت كده تحسي ان انتي ايه، بتحسي بحرقان. فانا حبيت اطعم الوصفة بمعلقة زبدة. حبيت اطعم الوصفة بحتة سمنة زبدة زي ما انتوا شايفين كده، يعني ايه، ما عملوش بزيت صافي. وهنا بقى معايا روز توم مفرومة فرم ناعم، هنحمرها. تمام كده. هنا بقى بنحمرها، ومعايا عصير طماطم، ومعايا معلقتين صلصة. طبعا الصلصة دي اللي كنا عاملينها مع بعض، معلقتين 3 كده صلصة، ومعايا عصير طماطم، ومعايا توابل، ومعايا مرق الدجاج. تمام كده. ومعايا معلقتين خل. هنا بقى بنقلب الصلصة، نحط الصلصة الاول وبعد كده نحط عصير الطماطم. طبعا الطماطم مصفينها من القشر عشان ما تديكيش شكل مش حلو، يعني عشان القشر بيدي شكل كده مش حلو في الوصفة. تصفيها كويس. شايفين لون الصلصة؟ يعني قبل ما تستوي لونها اصلا خطير من الزيت، ان هو مكرمل مع البصل كده بيدي لون خطير. وكمان الصلصة اللي كنا عاملينها قبل كده. هنا بقى بابريكا وشطة، شطة حمرا اللي هي شطة حراقة. وهنا المرق الدجاج بتدي تطعيمة كده، تخلي الصلصة كده طعمها حلو. وملح وفلفل وكمون. تمام كده. هنا بقى نقلب المواد كلها. بنقلب الصلصة كويس، وبعد كده بنغطيها لحد ما تتسبك معانا. وبعد كده بنحط اخر حاجة بنحط شوية الخل. وطبعا الوصفة الاساسية في الصلصة ان هي تبقى زي بتاعة المحلات بالظبط. هنحط البصل.
طبعا ده شكل البصل. طبعا هو مقرمش معانا وجميل، بس ما معرفتش اجيب الصوت ان انا اوري لكم ازاي هو مقرمش. بس ان شاء الله يبقى نعمل البصل في فيديو بعد كده، واوري لكم ازاي ان هو مقرمش من غير نشا ولا اي حاجه، بشويه دقيق هيبقى مقرمش وجميل. وشايفين اللون، اللون بني جميل، يعني بني مش محروق، بني فاتح زي ما انتم شايفين كده، ومقرمش وجميل. معلش هنا بقى الاضاءه، يعني هنا الكهرباء قطعت، يعني هنا الكهرباء كانت قطعت معايا والتليفون فصل مني كده شويه، وبعد كده شغلت بقى الكشاف. معلش هنا بقى خدت البصل زي ما انتوا شايفين كده، هنا فرقته، يعني لازم تفرقيه، طبعا هو مقرمش جدا، فرقته. يعني الدليل على ان هو مقرمش ان انت بتفرقيه، بيتفرق معاكي بكل سهوله. لو مش مقرمش كان يبقى طري معاكي ويبقى قطع قطع زي ما هو كده. هنا بقى فرقته وحطيته هنا في الصلصه عشان يتقل الصلصه ويخليها مكرمله كده ومسكره ويبقى لونها جميل. تمام كده، يبقى اخر حاجه حطينا البصل وحطينا الخل. معلش بعتذر عن اللقطه اللي جت دي. النور في الوقت ده فصل معايا، يعني النور قطع، والتليفون ما كنتش عارفه يعني ايه، التليفون على غفله كده لقيته ايه، لقط يعني النار وانا بعمل لقط يعني البوتاجاز وانا بعمل الاكل. معلش يعني الاضاءه، النور كان قاطع وانا حاولت بقى انور الكشاف وكده. معلش المره التانية. هنا بقى طبعا ركنت الصلصه على جنب، وهنا بقى اخر حاجه، يعني اخر حاجه تعمليها المكرونه. طبعا ما تعمليش المكرونه في الاول عشان هتلزق منك وهتعجن وهتنشف وهتبرد. تمام كده، يبقى اخر حاجه تعمليها المكرونه. هنا بقى معايا حله على النار فيها ميه بتغلي، فيها شويه معلقه زيت ومعلقه ملح، وهنحط المكرونه. طبعا المكرونه معانا، المكرونه دي وسط، مش اللي هي الرفيعه ولا هي الغليظه، لا مكرونه وسط. هنسلقها 3/4 سلق كده، يعني ما تكونش مسلوقه قوي. تمام كده، عشان السخونية بتاعت السليق في الاخر يعني ايه هتسويها، يعني ما تسلقهاش جامد عشان ما تفشرش منك اول ما، او تتفتح منك او تبقى عجين. يعني ايه، اسلقيها 3/4، ما تسلقيهاش السوا الكامل يعني. هنا بقى نصفيها، طبعا كانت استوت معانا، هنصفيها. وبعد كده هنحط لها بقى حاجة تاني نفلفلها كده، تبقى برضو طعمها خطير وجميل. هنا بقى بقية الزيت هناخد منه برضو شوية كده، وهنحطه هنضيفه على المكرونة، هندلع بيها المكرونة شوية، نخلي المكرونة كده بتلمع وتتشرب كده من الزيت، تبقى كل واحدة بوحدتها عشان ما تتلزقش ببعض. يبقى الزيت هيطعم لك المكرونة. تمام كده، ويخليها ما تلزقش ببعض، ويخليها ما تلزقش، وتبقى كل واحدة بوحدتها. طبعا زي ما قلنا بيطعم الزيت اللي هو المكرمل، اللي البصل مكرمل فيه، اللي البصل متحمر فيه، بيطعم لك المكرونه، بيخلي لك المكرونه واحده بوحدتها ما تبقاش لازقه. تمام كده زي ما انت شايفه كده، بنقلب كويس. وتقدمي بقى الوصفه دي وهي سخنه كده، تبقى خطيره وجميله، احلى من الكشري واحلى من اللي بتشتريه من بره بكتير. حاجه نظيفه وعاملاها في البيت للولاد. اعملي بقى الوصفه دي وجربيها، مش هتخسري اي حاجه. يعني ايه، ولا تروحي بقى تجيبي حلل كتير، ولا تعملي كشري ولا الصلصه لوحديها ولا الرز لوحديها. الوصفه دي ان شاء الله هتبقى خطيره وجميله وهتعتمديها على طول. هنا بقى زي ما انتم شايفين كده، لازم الوصفه دي تتاكل وهي سخنه، يعني اول ما تنزل من وهي على النار كده تغرفي تغرفي وتاكلي الولاد كده وهي لسه سخنه. هنا بقى كنت حاطه اول طبق، وفي طبق تاني هنحطه برضو في التقديم. طبعا كنت عامله جنبيه حمص الشام، عشان تبقى وصفة كاملة متكاملة كده، تبقى وصفة جميلة وحلوة وهي سخنة كده. لازم تاكلوها وهي سخنة عشان ما تبردش وتكلكع منك. الله على جمال الصلصة، الله على لونها، الله على ريحتها، خطيرة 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 يا جماعة. ما اقدرش اوصف لكم ازاي ان المكرونة دي طلعت، يعني ان الوصفة دي طلعت احلى من الكشري بكتير، واوفر واجمل، يعني اطعم واحلى واوفر واجمل وخطير. وصفة المحلات.
وصفة جميلة وخطيرة، وصفة المطاعم. يلا قومي بقى جربي الوصفة واعمليها لولادك، وبألف هنا وشفا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.